السلام عليكم ورحمه الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غندير لكم واحد بيني يعني ديال الكوتي. بغاو ليا الوليدات بغيت نشاركو معكم لانه فعلا كيجي رائع البيني وبمكونات جد بسيطه. بالنسبه لهذا البيني غنحتاجوا 500 غرام فورس، يعني 6 كيلو ديال الفورس. غنحتاجوا فاني، بيضه، معلقه صغيره ونص ديال الخميره المعجونه، عندنا معلقه صغيره ديال الملح، عندنا معلقه صغيره ديال سنيده. كما شفتوا المكونات جد بسيطه كتخرج لنا كميه لا باس بها. نبداو بالطريقه على بركه الله. دائما باش كنساعدوا عمليه التخمير سواء الخبز او بيني او الفطائر بصفه عامه، ديما كناخذ الخميره، ناخذ الخميره ديالنا وكنديروها في كاس. الخميره مع السنيده هاد المكونات كيتفاعلوا كيساعدوا لنا التخمير ديال الخبز بسرعه. غناخذ شويه سنيده، يعني درنا ديك معلقه صغيره اللي غنضيفوها درناها مع الخميره. بالنسبه للماء قلت لكم دافي شويه، يعني ما يكونش سخون. صافي وكنغطيو عليه ونخليو جانبا حتى يتفاعلوا لينا. عفوا انا غطيته وخليته جانبا. نسيت ما قلتش لكم اخواتي واحد المعلقه ديال الزبده، هذه كنضيفوها حتى الاخير. اول حاجه غناخذوا بول ديال العجان او القصريه اللي عنده قصريه يدير بها. المهم عندنا 500 غرام ديال الفورس. نديرو فاني فقط باش كنسمو بيني. عندنا كما قلت لكم معلقه صغيره ديال الملح، تخلطت لي الملحه مع السنيده صافي هي الملحه هي هذه. درنا معلقه صغيره ديال الملح، معلقه صغيره سنيده على كل حال درناها. غناخذوا البيضه، ودابا غنديرو العجين في رقم 1. يعني كاس كبير ديال الماء. غنتسنى تيجمع ليا الخليط. هنا غنضيفو الخميره والسنيده. دونك هاد ليا العجين خاصو واحد شويه الماء تقريبا 2 معالق كبار. هنا كما كتشوفوا بعد ما جمعت ليا العجين يعني دلكات شويه، في هذه الحاله غنضيف لها معلقه ديال الزبده تكون رطبه واخده درجه حراره المطبخ. معلقه الزبده هي 50 غرام. هنا كما كتشوفوا اخواتي بعد ما ضفت ديك معلقه ديال الزبده، دونك في هذه الحاله كندخلوا ليها الزبده وكنبقاو ندلكو. انا تعمدت انني نحطها في الخامه باش نبين لكم. بالنسبه للناس اللي كيعجبهم في القصريه ملي كتدخلوا الزبده خاصها تبقاو ديركو بهذا الشكل حتى كتنشف لينا بهذا. دابا غنخليوها تختمر، نديروها في زلافه ونغطيو عليها بلاستيك غذائي ونخليوها تخمر. هذا هو السر باش كيجي بيني منفوخ وزوين وهش ورطب، هو انه كيختمر جوج مرات. دونك كما كتشوفوا اخواتي البيني ها هو خمر لينا الخمره الاولى. كنديكازيو
نجيبهم نبلك الثوم. بالنسبه للساحقه تقدروا تاخذوا اي عبار، لو كان هذا صغير وهذا كبر منه ماشي مشكل. غير البنات ملي تحطوا الساكل ما تبقاوش تحركوا باش ما يجيكمش البيني يعوج، صافي حطوا الساكل بس. دونك في الاول داك الحجم صغير، دابا غندير حجم كبير. يعني كيبقى لكم الاختيار هادشي ديال الساكل ولا داكشي هكذا بينين كبار شويه. دونك دابا بعد ما كملنا البيني ديالنا غطيتو خليته يخمر المره الثانيه كما قلت لكم. ومع هاد البيني غنرافقو اول مره تشوفوا الملوي ديال ملكه حصريا على قناتي. بالنسبه لهاد الملوي غنحتاجو 500 غرام ديال الفينو، 500 غرام ديال الفوص، بيسه الملحه والماء باش غادي نعجنو العجين ديالنا. ساهل هاد الملوي. لا لاحظتوا ما كنديرش خميره للعجين. بسم الله. يعني تبارك الله بلا ما نقول لكم الماء كلشي تعرف العجين ديال المسمن. يعني العجين ديال المسمن تيبغي شويه يكون قاصح شويه، ما يعني ما تكونش العجين ملخوفه بين وبين. والدلك العجين ديال المسمن بصفه عامه كيبغي الدلك. انا حيت من العجانه على ود نكمل لكم الدليك ديالنا المغربي. يعني كتشوفوا العجينه قاصحه، وبما انها ما فيهاش الخميره يعني كتغطيها وكتخليها ترتاح تماما. هي كتولي العجين ملخوفه، اين فوا كتخليها ترتاح كتولي ملخوفه. صافي غنخليو العجين ديالنا ترتاح تقريبا نص ساعه، ما نخافوش منها بيسكو ما فيها لا خميره لا والو، وتلاقاو حتى ترتاح لينا العجين ونبداو نسمنو المسمن ديالنا. دونك دابا جينا المسمن ديالنا. بالنسبه للمسمن غنحتاجو في التوريق جوج خمارات ديال الحلوى على حسب الكميه. تقدري ديري 3 الخمارات بويسكو عندنا كيلو ديال الدقيق. عندنا اما تديروا السميده او الفينو، غالبا انا تندير الفينو احسن، لكن دابا عندي السميده موجوده غنخدم بها ماشي مشكل. هاي السميده كتجيب المسمن شويه مقرمش. دونك غنديرو خمارات ديال الحلوى. بالنسبه للزبده تقدروا تخدموا بها الزبده ديال البواطه او الزبده ديال التوريق اللي هي بونا. شي وحدين غايقول يا مارغرين. كلشي اللي تيبان المسمن كيخدم يا اما باللذه يا اما بونا بويسكو كناكلوها في لا فينوازغي حتى المسمن كتجي مزيانه. انا كنعطيكم جميع الحلول اللي عندو شي حاجه يخدم بها. حاولوا تغربلوا الخميره ديال الحلوى باش ما يكونوش عندكم هاد الحبيبات مكورين. الزيت بطبيعه الحال. شوف العجينه هي طاخات. الوليدات كاع كيعجبهم المسمن. عندي انا نهار العيد، نهار ديال المسمن، عندي العيد.
معلقه مسمن. شي بنات واخا تصاوبوا مسمن وتخليو تقريبا حتى ساعه، حنا كنعرفوا ان الخميره ديال الحلوى راه ما كتفاعل حتى كنحطوها في النار. يعني واخا الخميره ديال الحلوى ما تخافوش منها، هي ماشي بحال الخميره العاديه. دهنت الجهه ديال الكوارات بالزيت، غنخلطيهم مره اخرى نخليهم يرتاحوا باش منين نكونوا نبسطو يجيونا ساهلين. صافي غنغطي البلاستيك من داك ونخليه يرتاح. دونك دابا غنبداو عمليه بسط العجين. كلشي تبارك الله كيعرف مسمن. اليوم تقاسمت معكم الكوتي ديالنا. انا كنحاول ناخذ ليسباس كبير، كنبغي العجين تورك مزيان باش حتى المسمن يجي فيه الفيطاج يجي فيه التوريق. هانتم اخواتي لقد شكلت دائره كبيره. غنديرو الزبده ديالنا، يعني كنبقاو نورقوا العجين حتى كتبان لينا الخامه. كنرشوا السميده ديالنا اللي خلطنا مع خميره الحلوى. كيتنيو العجين على هذا الشكل. هاد العمليه ساهله ديال الملوي. نجيبو العجين هذا، غنعاود ندير انا الزبده كما قلت لكم، كنعاود ندير الزبده. صافي نجيب العجين هنا حتى ترتاح لينا. نجيبو هادي اللي بدينا الاولى، صافي كنصرفوها بهذا الشكل. صافي وكنبداو نلوي. ثاني هذا الشكل ديال الملوي غنقولوا لكم ها هو كتدفعوا هنا. بالنسبه للمبتدئات اللي كيجيو من الملوي واعر كتجمعوها بحال هذا الشكل هذا. كتجمعوا بحال هذا الشكل كيدير كاع كيجي واعر وساهل. بالنسبه للاخوات اللي كيجيو من الملوي صعيب كما كتشوفوا البنات، شوفوا الشكل ديال البنيه رائع. دوك انا خليت لكم 4 باش نقنيهم قدامكم. وضروري الزيت تكون سخونه والبنيه خمر مزيان. شفتوها كيف كتنقع. كما كتشوفوا اخواتي هذا هو الشكل النهائي ديال الملوي ديالنا. شوفوا كي كيجي رائع البنات، والبيني حتى هو كذلك كيجي، شوف كيجي منفوخ ورائع. نتمنى ان شاء الله انكم تجربوه. الى عجبكم بارطاجيوه مع العائله ديالكم مع الاصدقاء باش تعم الفائده، وبالصحه والراحه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.